سبحان رب العرش العظيم، يخلق كل شيء له فد معجزة، ما خلق شيء إذا مو له معجزة. هاي المرة اليوم صعدت وياي. المرة لو قلت لكم فد شغلة ما تصدقون، بس أنا بنتها وضحت لي السالفة. أنا من جراج بغداد كركوك، يعني أشتغل على بغداد كركوك. أنا عبالي رجال مريض أو مرة مريضة، جتي كروة تريد كروة خاصة، أنا عبالي يعني مرة مريضة. المهم صعدت وياي، من صعدت وياي ليه تفاجأت بسالفتها. قلت ايش فيها امك؟ قالت امي لو صدق سالفتها ما تصدق، بس ما تصدقني. قلت شلون ما اصدقك؟ قالت امي صار لها 40 يوم بالقبر. قلت شنو 40 يوم بالقبر؟ قالت 40 يوم بالقبر، زين، والبارحة طلعت من القبر. سبحان الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. يعني تفاجأت بها اللي يعني صار لها 40 يوم واليوم طلعت من القبر اكثر، يعني اكثر من 40 يوم. زين، انا حاليا ماخذها من كركوك لبغداد. هاي سبحان الله، سبحان رب العرش العظيم، سبحان الله. اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. يعني بالله العظيم انا يعني اقول هذه موعظة من الانسان، لا اكثر ولا اقل. كون ياخذ موعظة له، زين، يكون يعني يترك السوالف المو زينة، يترك الربا، يترك الفايز، يترك الطريق العوج، زين، يمشي بطريق العدل. اليوم اللي يمشي بطريق العدل الله يسرها معه، لا اكثر ولا اقل. هاي معجزه من معجزات الله تعالى، هاي مو اول مرة. يجيب له رزقه اللي عنده. شلون امي؟ يجيب له رزقه اللي عنده. يجيب رزقه اللي عنده، الحمد لله والشكر، ما اقول حويجي. يجيب له. زين، والمرة نفس الوقت هي فد كريمة، يعني مو شلون ما كان. حجية، ايش راح تسوي لي غدا؟ دلل. شو تسوي لي غدا؟ دلل والله، تمن ولحم. تمن ولحم. الحمد والشكر لك يا الهي، الحمد والشكر لك يا الهي. شريبة شريبة وتمن وياها وطرشي وخضرات بعد. الحمد لله والشكر. مع العلم هسه من جاي اسولف بس ما اقدر اصور البنية البرايه، بتها وياي. يعني معجزه، يعني معجزه. انا اول مرة ماره علي هاي السالفة الصراحة. زين، يعني اول مرة ماره علي هاي السالفة. زين، هاي المرة امي هسه انت شلونك؟ هذه الحمد لله. الحمد لله والشكر. الحمد لله. الحمد لله والشكر، ربي الحمد والشكر لك يا إيه، احنا الحمد قوايب والشكر مع لك. الله قوايب. الحمد والشكر لك يا الهي. ايه، باطل ما عندنا حصل باطل. إيه، الحمد والشكر لك يا والله الهي. صالح. الحمد لله والشكر. مع امشي العلم عدل، امشي عدل، الله يمشي وياك. يعني 40 يوم ترى، 40 يوم ترى. هسه هاي بتها براي جاي، يعني مو انا بوحدي احكي. زين، وانا رجال غريب بنفس الوقت. فوق ال 40 يوم، زين، وطالعه من القبر. يعني معجزه كارثة الصراحة. 40 يوم يعني لا دود اكلها، لا فد شيء. بس متغير وجهها. بس متغير وجهها، ملامح وجهها لين صاير زراق عندها بعيونها. يعني مفصول الايد عن الظهر. ومفصوله ايدها عن ظهرها، هذا الكتف زين مفصوله. سبحانك يا رب، انا اقول سبحانك يا رب. يعني مو شلون ما كان، يعني الصراحة انا مصدوم الصراحة. زين، يعني من بدها سولفت القضية لحد هاي الدقيقة هسه اني حاليا يعني وصلت العظيم. زين، وهذا جاي يمشي بالشارع. زين، مصدوم لحد الان، ونقول الحمد والشكر لك يا الهي، واستغفر الله والتوبة اليك. زين، لا اكثر ولا اقل. ويكون الانسان يعني ياخذ موعظة من هاي المرة. زين، يعني ما اعرف الصراحة، ما اعرف ايش اعبر. والحمد والشكر لك يا الهي. وهلا كلهم ينزلون من عندها. وها نفس الوقت البنية جاي تسولف، انا اسولف يعني بدالها. من سمعوا طالعه من القبر وما ادري شنو، هذا كلها نزلت عندها. يعني ماكو، يعني مرة صار شهر ونص، فوق الشهر ونص، يعني فوق ال 50 يوم، مو صح؟ اكثر شوية. يعني شهرين؟ اي شهرين. شهرين، يعني شهرين مو لعبه ولا فد، يعني فد مصدومين، العالم مصدومين كلها، يعني اهلها المقربين الها، هي البنية تسولف. كلهم تخربطوا. شلون؟ كلهم تخربطوا. يعني من حقهم يتخربطون. زين، يعني اسولف لكم بالحلقة الثانية. جاوبونا على هاي، واشوفكم حلقة ثانيه. واي واحد سؤال يعني يريد يسال، خليه يكتب لي بالتعليق. اللهم صل على محمد وال محمد.